السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما شفتوا أخوتي في العنوان، فرنسا تحارب الإسلام. فرنسا تمنع لاعبين المنتخب الوطني المغربي بفرق الصيام وبالتسحر. خبر عاجل: فرنسا تمنع لاعبين المنتخب الذين يلعبون في نواديها وفي إسبانيا بفرق الصيام وبالتسحر. يريدون من اللاعبين أن يفطرون رمضان، وقالوا لهم لا تلعبون حتى تكونوا فاطرين. آخر الأخبار أخوتي، كما شفتوا أخوتي، فرنسا كتمنع اللاعبين ديال المنتخب الوطني المغربي بأن يتسحرون في الفجر وبأن يفطرون في ساعة المغرب. فرنسا تحارب الإسلام والمسلمين، ولكن أسود الأطلس الأبطال أطلس رغم ذلك يصومون ويفطرون ويتسحرون. ولكن والد الركراكي المدرب الوطني المغربي أعطاهم درسا لن ينساوه. أعطى درسا لذلك الخادم الذي يعمل في الأوتيل الذي كانوا في إسبانيا ضد اللاعب البيرو. أعطاه درسا، والله أعطاه درسا. نعم الرجل، نعم الرجل والد الركراكي، نعم الرجل. الناس تدعو إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة. جزاه الله خيرا والد الركراكي وجميع اللاعبين المسلمين الموحدين فريق المنتخب الوطني المغربي. هنيئا لكم، هنيئا لكم. فرنسا عندما رأت هذا التشبت بالإسلام، اللاعبين يتشبتون بدينهم ويصلون الصلاة جماعية في أوقاتها، غاضهم ذلك الشيء، غاضهم. قل موتوا بغيظكم، كما قال الله عز وجل في القرآن الكريم: قل موتوا بغيظكم، موتوا بغيظكم.